هذه الندوة العلمية المرتبطة بالحياة الاقتصادية للبلاد وبالحياة المهنية للمحامي ستمكن المحامين المشاركين من الوقوف على مستجدات حلول متوصل إليها لمشاكل مطروحة ذات صلة ومن رسم آفاق مستقبلية لمهنة المحاماة. Que ce soit dans la conception, que ce soit dans l'accompagnement et que ce soit par la suite dans le devenir de ces projets, il n'y a pas d'investissement utile, structuré, sans avocat. Nous allons parler un langage commun sur la nécessaire, mais alors absolument nécessaire, utilité de l'avocat dans le processus de régulation des investissements dans nos pays. بهدف توفير المزيد من الأجواء المناسبة للأعمال بمواصلة إصلاح القوانين التي من شأنها أن تضفي المزيد من الضمانات بما في ذلك المنظومة البنكية وعصرنتها والإصلاح الضريبي ومنظومة تحصيله إلى جانب مواصلة زرع الثقافة المقاولتية عند الشباب من أجل إنشاء المزيد من المؤسسات الصغيرة والمتوسطة. وإن تحصين الجزائر بفضل ما قام به فخامة رئيس الجمهورية من مصالحة وطنية وما تحقق من مكاسب في هذا البلد الذي الآن ينعم بهذا الاستقرار هو الذي يحصنها من كل محاولة مساس باستقرارها وأمنها.